معدات العمل. صافي مالك معول تشابي اليوم. شابو شابو. السلام عليكم، كيفكم دايرين؟ ça va لاباس؟ هايا هذيك 15 jours ما درناش vidéo. Alors على بالي ما صبتش ندير، ما خرجناش نو يعني فيها بزاف صوالح. كنت en panne يعني ثاني باش خدمت ال vélo كاع راهي شوية الحية هايا ماشي ساهل. قبل ما تبداو تتفرجوا الفيديو ماذا بكم ديروا subscribe abonner تحت ولا من تحت وين وحده فيهم منا باش كاع تبغايا ديروا لنا j'aime بارطاجوا les amis تاعكم وتفرجوا معنا الفيديو اللي عجبتكم زيدوا ثاني بارطاجوا. هيا peace. ورا ربيها ابي ننتبه ولا شو كي ندير. شقه براسي دروك لطيف خويا، شقه براسي. Bon طالعين château ان شاء الله، قعدوا معنا. نطلعوا الفوق هنا هنا هما هنا نواصلوا كي نكملوا هنا نقولوا رايدو. ها هو السوبر لطيف جا، تقولوا ما يجيش ولا لطيف. عينا خويا عينا. Ça va؟ هاي شو نقدموا؟ parce que الشاشة طلعوا. Voilà هنا كنا دايرين passer يعني نفوتو فوقها يعني بلا فيها. شو الشعب كي داير دقيت كاع يعني ال plaisir تاعه غير هرس وصاي هذا ما كاين. Mais معليش دوك نطلعوا لل sommet. جبده يا محينك جبده باش توصل للفوق. ها نعمي هي تبدا. والله هذا غير نص vraiment عينا. شوفوا معنا. مازال باقي بزاف بزاف بزاف. خالد بصحتك. بصحتك سفيان، بصحتك عبد النور، بصحتك الياس. نعاودو لكم ورانا مهودي خدمنا كملنا رانا مهودي كملناش كاع mais مازال باقي. ماما دوك نتلاقاو بحبيب وبو عيشة. يا حبيب ضيعت خويا ضيعت فيها شاب شباب. كاري خويا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ديروا لنا subscribe منا تحت غير هنا تحت، تحت بارطاجيو لنا la vidéo.